أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تا واو زبر تاو تا يا زبر تاي تاو تاي فا واو زبر فاو تا يا زبر ثي ثو ثي دال واو زبر داو دال يا زبر داي داو داي ذال واو زبر ذو ذال يا زبر ذي ذو ذي واو زبر رو رو يا زبر ري رو ري زا واو زبر زو زا يا زبر زي زو زي سين واو زبر سو سين يا زبر سي سو سي شين واو زبر شو شين يا زبر شي شو شي صاد واو زبر صو صاد يا زبر صي صو صي ضاد واو زبر ضو ضو يا زبر ضي ضو ضي طا واو زبر طو طا يا زبر طي طو طي ضا واو زبر ضو ضا يا زبر ضي ضو ضي